وحلو يا ريا إنجنير فيصل علي وأنا شعل هاي سنين الكلمة السيء قلت له مياه حسب قوعد صعب قال أقرع فيصل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي وما هذا سبحانه وتعالى إلهي قالنا بدأ ينسي أيا ما هذا له وحنا هذا وما هذا نغيا بهذا كيبل كه سوق بقى بسي ترتن كان قيمة له أنا وعاو مركي ده هسي لقالي نبردي تشعيل كيف بوسيدا سوق عفوا دومي ما بقى إسلام إسلام تنا ويجا فوق تو فيلان بيجوك تاي هذا هو الشنطة الصومالية دوي على وحيس لها يوح أم بفن أم بسوغان هل كان بي منشرتي هذا هو أصاب الشيغة أريد وين نغا وريكتي وحي وريكتي ودمك لا وريكتي وعفي عين لا احترامه شرفته للسية ليسكوت هاقا وفي عين وأوقتهين هذه أرضو حنو السلام يا مرويد وكذا انتهي له نحرسة محمد سليمان هذا ما أقول فرحسن هاي إن عوار كنت تمي وحدي شيء يا وقت محمد سليمان إن ميت كيس له نحرسة سومالا إن جاء إن جاء أتكاتي روح عندي فري أنا كوات كيس تان سليمان يرى إلى عليا كاير عليا عليا أنا كان هاي كقاضي عليا أنا كاسنا هاي كقاضي هذا دي عويده وحوي وحن آدي آد أنا وهم بليانة يا قبر خطر لا يلا يا قبر كروح حق آد دكان محمد موجي أو هيدها يا دكان كا آدي آد وين ما دانير تاع عيار سوكرة يا بلاها حنان سوق عيلة وشقادة وضتك وشقادة يعني ولتر شرك وحوي دكان كيني دكان كيني وحن وكدنا وحل ميل لقيمه ولا قلب حي marka dibadda u baxnay la yiri dadkii intaas oo qoomiyo isku yimaadna la yiri soo saaray dhaqankiini waxa waanu garan weynay dad aan dhaqan lahayn dad umad maaha waxa leenay dadka iyagana de wasaaradda waxa leeyahay wasaaradda maxaa la tilahayna information ka iyo yeeydahay dhaqanka waa in dadkaas wax la taraaban leen talabada waxa weeye de umadu waxa weeye in theaterkii loo sameeyo umad bala theater hay ku nafisi doonta theaterkeeni روا انت هاسو مسكحه انت هاسو روايه او معنى له او ددك وخصو شيغي لهيد ايا مانتا ميل لغو دغه لا يحي ميل ددك كو نفيسو او كو كينان خبرتودا واينو سمينا واين اينو اك وهاي ددك اني هوره مانتا انو وحن اركي جيري بريان او دن متقانا هيسه هيني وناكسنا soo saar akhri qaadi jireen dahab lehina ay rageenaas oo dhalinyaro yar yar oo reer Soomaaliya ay jiidiyan oo kala dhul kala dhacayaan maanta waxaan jecel inshaalla kuwan bay noo qaadi doona inshaalla taala oo koobi right koobigooda yelan doonaa